السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقة كما عودناكم خوتي، toujours كاين جديد. اليوم جبنا لكم les assises Wengé، هذه خرجت حاجة قوة وحاجه fort و bien finie. دوك تضربوا عليها لمحه ومن بعد نشرحها لكم ان شاء الله، ودوك تشوفوها خوتي كيف خرجت. خوتي خواتاتي، بعد ما ضربتوا عليها لمحه هذه ال chambre، دوك راح نشرحها لكم وتشوفوها، تابعونا. بسم الله. نبداو بالباب الاولى. درنا لها هنايا تركيه، حاجة من نوع الرفيع. هنا درنا لها 4 les étagères. كي نقولوا حنا دائما 4 les étagères تعتبر 5 طبقات، 1 2 3 4. خوتي واش نقول لكم؟ تابعونا هنايا تشوفوا ال finish تاع اللوح يبان، وخرجت في ال Wengé من اروع ما يكون. نزيدو نروحو la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها درنا لها طاجيره، هنا تجي tringle و la finition هاي ليكم. نزيدو نروحو للباب troisième. الباب troisième كذا ومثليه، فيها 4 les étagères. كي نقولو 4 les étagères تعتبر 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا. La garde-robe تاعها فيها 240، هنا فيها 1 mètre 15. وكيما عودتكم اثاث ثقة دائما تشوفوا deux visages. هاي لكم خوتي. La finition ما نحكيلكمش، bien propre bien fini. درنا لها deux supports. في البيبان هنايا درنا لها زجاج برونز. وخرجت حاجة fort. نروحو لل banquette تاعها اللي خدمناه بال capitonnage. L'encadrement تاعو bois rouge. Les côtés تاعو بال anti-tache. Petit dossier ثاني مكتوب anti-tache، و l'encadrement تاعو كاع bois rouge. نروحو les tables de nuit ديالها. Les tables de nuit تاعها درتها deux tiroirs. درنا لها واحد blanc داخل bien propre bien fini. هذا الزوج كذا ومثله. وخاوتي نزيد نعطيكم ملاحظة تشوفوها. شوف ال design اللي تشوفوه في ال table de nuit، تشوفوه في la garde-robe، وتشوفوه حتى في la coiffeuse. La coiffeuse تاعها درنا لها فيها 3 tiroirs. L'encadrement تاعو خدمناه بالمراية ودرنا له encadrement bois rouge. نوريكم les tiroirs تاعها خاوتي، هاهم ليكم كيما تشوف les tables de nuit، تشوف la coiffeuse، la finition راهي تركيه ما تكانش منها كاع اي حاجة. صاتلكم عند اثاث ثقة راهي في خدمتكم. خوتي خواتاتي السعر تاعها درناه ب 11 مليون و800 بالتوصيل والتركيب على 48 ولاية. خوتي واش نقول لكم، نزيد ن proposer لكم ال parc. ال parc هذا من منتوجات اثاث ثقة كيما le matelas 100% اثاث ثقة. وهاي لكم خوتي D 30 1 mètre 60 على 1 mètre 90، la garantie تاعها فيها 12 سنة. هذه من المنتوجات تاعنا. نزيد نوريكم ال sommier coffré اللي عودناكم به دائما، خدمناه لكم كاع bois. حاجة dure، حاجة bien finie، و la garantie عند اثاث ثقة كاينه. خاوتي نزيد ن proposer لكم ال parc هذايا. ال parc واش درنا فيه؟ درنا فيه matelas D 30 la garantie تاعها 12 سنة، sommier coffré، porte-manteau bois، زوج مخايد، مسند، وبوف تاع الريش. هذا au lieu نتوما اللي تشريوها ب 5 مليون عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. اثاث ثقة راهي في خدمتكم. حنا ماذا بينا اللي يجي عندنا يفرح نفرحوا به، وماذا بينا هما يفرح بينا ان شاء الله. واش نقول لكم خاوتي، راسلونا، تابعونا، كثرونا les j'aime، عيطونا وحنا رانا في الخدمة. انت قعد في دارك وانا اللي حاجة لك ان شاء الله. خاوتي واش نقول لكم، انا دائما نقولها لكم، ماذا بيا ان شاء الله تجوا لعندنا باش تشوفوا la finition. حنا ان شاء الله كي قلنا لكم نخدموا بالثقة، درنا هذا الاسم اسم على مسمى. واش نقول لكم خاوتي، كثروا لي les j'aime وزيدوا لي في المعنويات وانا في خدمتكم، وسلام.